هناك 3 محطات موجودة في اليمن. أولا خطر القاعدة، التمرد الحوثيين، الحراك في بعض المديريات في المحافظات الجنوبية، ولكنها ليست بالخطورة هذه في المحافظات الجنوبية مثل ما خطورة تنظيم القاعدة الذي يهدد الاقتصاد الوطني ويهدد الأمن والاستقرار وأثر على السياحة. وكذلك الحوثيين التمرد الموجود في بعض مديريات محافظة صعدة، والذي صار لها هذا التمرد أكثر من 6 سنوات و6 حروب مشت، وهذه هي الحرب السادسة. ولكن وحداتنا وقواتنا والمواطنين وضعهم أفضل من شهر أغسطس وسبتمبر. شهر أكتوبر تحقق القوات انتصارات على الأرض، زائد تعاون المواطنين الذي يتضررون من الحرب، والذي اكتشفوا دجل الحوثي وكذب الحوثي ومجموعة الحوثي انهم عناصر خارجة عن النظام والقانون، عناصر إرهابية، عناصر عندها أجندة خاصة بها، وهي عميلة لقوة خارجية، عميلة لقوة خارجية وتنفذ أجندة خارجية، ولا علاقة لها بما تدعيه أنه هي تدافع عن نفسها، وهي أنها لا تطالب من الدولة إلا أن تدرس الكتب الزيدية، وهذا غير صحيح. الكتب الزيدية تدرس، ولا هناك بين الدولة والزيدية أي خلاف. عندنا مذهبين متعايشين، هو المذهب الشافعي والمذهب الزيدي. يعني شعائرهم لا تختلف عن شعائر نعم، الزيدية التي تنتمون إليها. ولكن هذه ذريعة كاذبة وباطلة، وهم يرفعون في حقيقة الأمر يكذبون على الناس ويرفعون شعار الموت لأمريكا. أين الموت لأمريكا وإسرائيل؟ أين أمريكا وإسرائيل في صعدة في حرب سفيان؟ هذا مش صحيح. هذا شعار باطل. أساسا هم يرفعوا شعار الاستيلاء على السلطة، هم يريدوا أن ينقضوا على السلطة. لماذا؟ هم يدعون الحوثيين أنهم لهم الحق الإلهي في الحكم، وأن النظام الجمهوري الذي صار له 47 عام أنه هذا غير شرعي، وأنهم هم الشرعيين، هم لأنهم يدعون أنفسهم أنهم من سلالة الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام. ونحن هنا أمة واحدة، لا فرق بين قحطاني وعدناني، نحن أمة يمنية واحدة، ولا علاقة للهاشميين على الإطلاق بالحوثيين. الحوثيين هم مجموعة لوحدهم، وهؤلاء يسيئوا إلى الهاشميين الشرفاء وإلى المخلصين من الهاشميين العلماء السياسيين، لا علاقة لهم، ويحاولوا أن يدسوا أو يبثوا دعايات أو ينشروا أنهم مستهدفة الزيدية وعلماء الزيدية وكتب الزيدية، وهذا غير صحيح.